Ça va؟ ذكروا بلي انت كاتب جزائري. يقول j'endors son. Il est amourable. اش بيه يخرط هذا السيد؟ اسمعوا يقول la trame و الكلاسيك. وش بيه يخرط؟ اش بيه يخرط؟ الكاتب ما يخرطش، الكاتب يقول الصح ويكيف الزطله. علاش؟ جو حميد، نفهم من كلامك بلي انت تكتب باش تتكيف؟ Non، انا علاش تكتب؟ انا نكتب كل يوم، انا نعيش بالكتابة. الانسان normal، عبد normal، كي يجوع واش يدير؟ ياكل ياكل ياكل. انا ما ناكلش، ما ناكلش مدام سبخي. انا نكتب شعر، نكتب par exemple: أنا جوعان كنسمة القردوح في ليل الزردوم المتدقدق في صحاري الزعرور الكرتوني الفحشوشي. إنسان par exemple كي يمرض الإنسان واش يدير؟ مدام يشرب دواء، يشرب دواء. انا ما نشربش دواء مدام، نقرا la notice برك، نقرا madame، parce que la lecture، la lecture، القراءة هي الدواء، والشعب ما يقراش مدام. هكيك كيف شوية. لا، باش نقول لكم برك بلي الكاتب par exemple، الانسان normal كيما حسن، حسن نعطيكم exemple، انسان normal كيما حسن يجيوه les gaz واش يدير؟ واش يدير؟ يكتب en apnée. Non خويا، non non، انا ما نتلقهمش، نكتبهم شعر. غاز جاء متسللا في قلب الليل متدهورا، وليت الشباب يعود يوما يرى ما دار الكلون بيا. وشنو هي الكتابات اللي الفتهم لحد الان جو حميد بسبوس؟ شوف خويا شوقي، انا ما رانيش نالف، الالاف هو اللي الفني، فهمتني؟ انا الفت كتب بزاف. انا استلهمت من الكاتبة العظيمة الجزائرية سميرة، وكتبت كتاب، نعم، un roman سميتو كيفيات وطرق تحضير القريوش. ثم كتبت كتاب في علم الاجتماع، la sociologie، la sociologie، ما هاتت، non، la sociologie، سميتو المأكولات المحروقة في الفرن. صح سي جو حميد، جو حميد، خلينا عرف لنا انت الكاتب، كيفاش تعرف الكاتب انت؟ من هو الكاتب بالنسبة لك؟ نحبس. Comme le définit très bien l'écrivain espagnol Marcelo de Meza Benedetto، يقول لك الكاتب هو الزمر، الزمر هو les problèmes. الكاتب ما يعيش، الكاتب يخلي روحه ما ياكلش في الليل كيما سي مراحي ما ياكلش. انا par exemple tellement نحب la souffrance، ربيت كلب باش يعضني. يعضني الكلب ونشرب نشرب نشرب ماء الزهر، نشرب الكريزيل النظاف، بصح ما نشربش الشراب لانه الشراب مضر بالصحة، بصح نشرب البيرة تاع des occasions. Les Algériens ما يقراوش جو حميد يا اخي، c'est un constat. الجزائريين madame ils ne lisent pas. Ils ne lisent pas, comme dit le grand écrivain algérien Ibn al-Muqaffa, تاكل الدجاج، تاكل الدجاج، ما تقراش وتاكل الدجاج. Non، الشعب الجزائري علاش ما يقرا؟ هذا التساؤل المغناطيسي انا سالت روحي مدام بسخه، سالت روحي وصبت بلي الجزائريين ما يقراوش parce que يشموا، يشموا. خويا شوقي كي دير رفعه الشمه ça prend au moins 3 minutes، وكاين اللي يفنوا في الرفعة تاع الشمه. دايوغ في الجزائر خير في البوس، كي تكون في البوس خير تخرج موس وما تخرجش كتاب. C'est très mal vu le livre، voilà. كلمة اخيرة. جان حميد. انا ما حبيتش نهضر باسمي، حبيت نهضر باسم الكاتب القبرصي طربوقي فيليبي اللي قال لك سيباري وتاكاسا وهيتا لافو بريحلا كيسبيكلا فلوبس الكف، يعني باللغة الجزائريه. السلام عليكم. وعليكم السلام. جان حميد بسبوس، كمال عبدات تحت تصفيقاتكم. شكرا لك كمال، يعطيك الصحة، merci beaucoup. C'était la scène de كمال. بقاو معنا، بعد قليل راح.